السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. وياكم عبد الله من قناة عراق ميديا. اليوم عندنا طريقة تحويل ال market الى market امريكي، طريقة بسيطة برنامج واحد بس، هذا VPN Hello. طب عليه، بس اول خطوة تتأكد ان المتجر موجود بيه، لان جربت مو كل الاجهزة متجر جوجل موجود بيها. اول خطوة تتأكد من عنده. اول خطوة نسويها ندخل على جوجل على الضبط، نروح على اللغة، هاي اللغة United State، English United State، تختارها، ها هي United State، هسه انا مختارها. الخطوة الثانية تروح ايضا على الضبط، من راح اختصرها اني. تسوي uninstall updates، يعني حذف التحديث. اكو طرق شفتهن انا على اليوتيوب، لازم تحذف الحساب وهيج شي، حسابات جوجل، لا ما حاجة، بس تلغيهن كلهن. تدخل على البرنامج نفسه هولا VPN هولا، حسابك نفسه يظل ما تغيره، تدخل على المتجر نفسه، بس انتبه لي لهاي الخطوة هنا. أنا أهم شي هم تختار United State، هاي هم متأكد منها قبل لا تسوي هاي الخطوة، موجودة لو لا. تضغط عليها نوب تسوي open. انتظر شوي لين يصير ثقيل من الحول الأمريكي، شوي يصير ثقيل لين يفتح VPN، بقى يفتح VPN هذا. طيب اوافق على الشروط. هو مو كلش ثقيل يعني الى هالدرجة، بس انا شي هسه جاي اصور بوقت تقريبا الساعة 9 بالليل، فيتأخر شوية. انترنتي شو وقت كلش ضعيف. هاي انفتح بصورة طبيعية. انت شلون تتأكد منه؟ اذا طلعت لك يعني هيك هسه شلون هذا، يعني برامج مدفوعة مثل هذا 14 15 دولار، وتتأكد تدخل على كلاش. كلاش ما موجودة خوب بسوق بلاي، شو اسمه غير متاح في بلدك. تكتبها إذا موجودة، يعني تحول على أمريكي. هاي Clash of Clans و Clash Royale، هاي و Clash of King، هاي لعبة مخربطة. المهم 3 خطوات بسيطة. الخطوة الأولى تحول الدولة، اللغة والدولة مال جهاز United State، English United State. تروح على جوجل بلاي، تحذف التحديث وتمسح البيانات، مو تمسحها هو البرنامج، تمسح البيانات مالته. ثالث خطوة تدخل على هالبرنامج وتفتحه، مجرد فتحه هم United State. البرنامج هذا راح اخلي لكم الرابط مالته جوا الفيديو، موجود بسوق بلاي، بس اكتب VPN يطلع لك. هم ايضا راح اخلي لكم الرابط مالته اسفل الفيديو. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.